اختي سمعتك طالبه 10 في الصداق، بصح؟ خويا راك سمعتي شنو كاين. لا، غير بغيت نتاكد منك. قال لك اللي مهتم يطلع. لا، هو في الحقيقة انا مهتم، ولكن 10 المليون راه بزاف، جاتني قاصحه. تقبلي على شي 5 مزيانه. فين ساكن؟ في الرباط؟ في الرباط. وعندك دارك؟ عندي فيلا وعندي طوموبيل. فين هي الفيلا؟ نشوف الفيلا. لا، الفيلا جايه، هي جايه. تبقي. دخلنا عليك بالله الفقيه الا محكم. دابا انت كتكذب، طالع كتكذب علينا. تبقي والله انا نيتي حسنه، كنحلف بالله. وانت دابا كتقول لي عندك فيلا وعندك طوموبيل، فيلا. فلوس، ولكن كيتفلاو عليا. دابا اسمع اموال، ها انت هاي حكم بالعدل، واش انت دابا هاد السيدة ناوية المعقول؟ ايوا شوف دابا اش نقول لك. علاش ما ناوياش؟ علاش ما ناويش معقول؟ على دابا مثلا شي انسانه، هذوك اللي لاباس عليهم كياخذ مرته كيعطيها 10 المليون، اللي كيعطيها 20 مليون، علاش هذيك ما ناويش المعقول؟ اسمح لي. مرحبا، ولكن سمعني، دابا السيد اللي طلع في الاول مسكين ومعقول وعنده ما بغاتوش، من حقها اخويا، راه ماشي غادي بزز. ما عجبنيش. هو ما عجبكش، ماشي على قضية 2 المليون اللي لا، هو كيشد ظريف عندك. ولد الناس. لا، ماشي على الفلوس، هي قالت لي ما على ما عجباتو، ما ما عجباتو. عجبنيش انا، ما عجبنيش بلا ما نهضر. ال profil ديالو ما عجبكش، ياك؟ اجي نقول لك، هاد السيد عجبك؟ شتي الفقيه، شكون اللي دابا ما باغيش المعقول؟ اصلا طالع كيتفلى، ما عجبني لا physiquement لا. لا، سمحي لي، سمح، شوف، ما كنتفلاش انا. قول لي كنهضر على الفيلا حسب واش داكشي اللي من بغيتي. نيتك. وانت كتقولي دابا 10 المليون في الصداق و الفقيه عطاني الحق نطلب اللي بغيت. الفقيه اللي عطاك الحق. السي معاد، واش هادشي بصح؟ هبط عاودي نداء ديالك، عاودي. كنت 22 عام، ساكنة في قطر، كنقلب على شي ولد الناس معقول، وانا معقوله، نيتي حسنه. سمعوني مزيان، سمعوني مزيان، سمعوني مزيان. عرفتي علاش هبطتو؟ علاش؟ حيت طلع كيتفلى. خويا ما تقول لي لا قلتي طالبه 5، راه طالبه 10. مهتم بها، مهتم بها، ما تقولش هاد الهضره. طلع اصلا تهضر. قلت الفلوس ماشي مشكل، قلت ما غير يكون. غتكلم بالاداب وغتكلم بالتي احسن. آه. شكون اللي مهتم بهاد السيده؟ شي واحد يكون معقول، يكون معقول، ماشي زعما الهضره. السلام عليكم سي الفقيه. خويا، دير الكاميرا ديالك. دقيقة برك، لبس تريكو خويا، تعيش، اسمح لي برك. انوار. السلام عليكم. خويا، دير الكاميرا ديالك. انا داير الكاميرا اخي. لما دايرهاش اخويا. تسنى، انا دايرها. انت دير الكاميرا ديالك. دير الدرس خويا الفقيه، السلام عليكم. تمام، انت دير الكاميرا ديالك. كتشوف فيا ولا ها؟ السلام عليكم. تمام، منين انت اخويا؟ خويا جزائري خويا الفقيه، من روسيا، عايش في روسيا. روسيا، اش كتخدم؟ نخدم في البناء، مجال البناء الفقيه. مزيان، شحال تقريبا كتشد في الشهر؟ 2000 اورو، ما على باليش شحال بصواردكم انتم، ما على باليش، 2000، 2200 هكاك. هكاك، مزيان. انت ناوي مع المعقول مع هاد السيده؟ الا حب ربي، علاش لا. هضر معاه. بصح سي الفقيه، حبس، ما على باليش شحال في عمرها قد انا، في عمري قريب 40 سنه. هضر معاه وغتعرف عليها. السلام عليكم الاخت، لاباس؟ وعليكم، انا خويا عندي 22. او صغيرة سي الفقيه عليا بزاف هادي. ومني كانت كتقول صغيره، على كنتي تسمعها من الاول، علاش كاتب لي مهتم؟ عاودي النداء ديالك. كنزة 22 عام، ساكنة في قطر. زيدي. صافي، كنقلب على شي ولد الناس يكون معقول. السلام عليكم. سلام خويا. مرحبا، ça va؟ الحمد لله، كاميرا خويا. مرحبا، بلاش نشعل الضوء. يلا يا كريم. يا بسم الله. خويا هز التليفون شويه هكاك، مسح الكاميرا ديالك. نمسح خويا. الكاميرا. لا ما دير صبعك، ما دير صبعك، صبعك ما ما كيديرش. بقاش عندي كلينيكس. تريكو صاحبي وديرها صاحبي، انت ما كود الوقت يلا صاحبي. صاحبي انا مرحبا. دابا مزيان. قول لي سميتك. صابر. طلع القنوه في التليفون فوق، طلع. مرحبا خويا انا. صابر، شحال في عمرك؟ 28 عام. فيها خويا داك الضواو ديال الشيشه والكاروط فيهم. مرحبا. فقيهم بلي لا. يا بلاتي. يا بسم الله. قول لي اخويا، مبلي انت؟ مبلي وكنشرب. اش كتشرب؟ كنشرب. اش كتشرب؟ ليمون؟ كنشرب على الليمون. كتشرب الشراب؟ لا لا، الليمون. تنهضر معاك، والشراب هذاك؟ شراب. اش من نوع هذا؟ هذا الفودكا Absolut. معاش مخلطه؟ مع orange. اورونجينا. انا ما عايش في المغرب. فين عايش؟ عايش في دبي. هكاك. قريب لها. يلا كنت دابا شي جوج سيمانات عندهم، كنت في قطر. شحال دابا باش بديتي تشرب؟ شحال ديال الوقت باش بديتي تشرب؟ صافي longtemps، دابا جاي شي. دابا اليوم شحال باش بديتي تشرب؟ لا يلا الكاس الثالث. باش كتحس؟ عادي normal، خصني شي نوصل تحت من السميه ديال القرعه عاد نبدا نقول لك باش كنحس. دابا حالي ما تتحس بوالو؟ لا دابا tranquille عادي. تتشرب يوميا؟ او واحد السيد باغي يسلم عليك هكا. يا مامي. ما شاء الله، اسميتو هذا؟ هذا سميتو سيمبا، عارف هذاك الرسم ديال سيمبا؟ اي قول لي هو. تتشرب يوميا ولا شنو؟ لا لا، غير مني ما كيكون عندي ما يدار، واصلا اليوم الجمعه يعني غدا ما خدامش. هاكاك. قول لي، ناوي تقطع هذا الشيء ولا غتزيد تكمل فيه؟ خويا والله الا يوميا تنقولوا يا ربي تعفو علينا، لا من القار ولا من الشراب، كذب عليك. زعما انا راه ماشي دير شوف، وجهك هذا الشيء، والله ما دير شوف وجهك. شوف، غنوريك شي حوايج باش تفهم. انت راه دوزنا في المغرب، فهمتي؟ هو ضرب يديك. Déjà كنا مكحلين في المغرب وجينا هنا جمعنا راسنا. كنتي كتقرقب ولا؟ شويه بحال شي سطل. شحال كتشد في الشهر تقريبا؟ 3500، 3400. اه oui. الاورو، oui. ساكن في فيلا، عندي جوج طوموبيلات كما قالت لك هي. وريني الفيلا. نوري لك خويا الفيلا، نوريك الطوموبيلات، نوريك كلشي. ماشي فيلا ولكن بيدع. كيفاش كتقلب الكاميرا؟ هذا فرعنا هذا. سنها فين ساكن في بلجيكا. فين هما الطوموبيلات جوج؟ هما انا نوريهم خويا دابا، نوريك الاولى. ورينا ديماريهم، نشوفهم ديمارين. ديماريين خويا، تسنى. الوحده. اشنا هي هذيك؟ من ماركه؟ BM. كيفاش كتقلب الكاميرا؟ ها الدار ديالي ها. دور الكاميرا، دور الكاميرا. الدار ديالي جوج طبقات، الطبقه الفوقانيه، ال jardin. Jardin. قالت لك باغي الطوموبيل، ها وحده. بغيتي تشوفهم ديماريين؟ انا مزيود في اسبانيا، عشت 5 سنين في my لندن. God. عشت 5 سنين في لندن ودابا راني عايش في بلجيكا اخي، وباغي نتزوج ان شاء الله، مهتم بها، مهتم بها. ها وحده. غنشوف شحال، انشوف l'essence شحال فيه l'essence. شوف اخي l'essence. عامره. 300 و 300 350 كيلومتر. وفين الاخرى، الطوموبيل الاخرى؟ شوف الاخرى. الاخرى هذه ليها اذا جات. ها l'essence عاود. ايوا رجع اخويا للدار، رجع للدار. احنا نرجعوا للدار. ها الوحدة اخرى. ها. انت مهتمة. صافي سكت ورجع. وكان بوحدي انا ما قنطني الوحدانية، باغي نتزوج ندير وليداتي. سكت ورجع، سكت ورجع. بارباك هو كلشي كاين، خصها المراة. صافي رجع، رجع للدار، رجع للدار. داير النعناع باش نديرو براد اتاي. هذا راه ما عندك ما تقولي فيه. انت عارفه. يلا رجع عارف لبلاصتك، جلس، إن شاء الله. رجع جلس. انا رجعت لبلاصتي. قول لي انت يا ما كتكمي ما كتشرب؟ ما كنكمي ما كنشرب. حط التليفون. كنصلي. حطو حطو حطو. استنى، ها. عندي واحد مشيشه حتى انا. اخاي ديالي الصلاة والدين كل نهار الحمد لله. تبارك الله، الله يبارك، الله يبارك. اجلس على قزيمتك. وانا هابط للدار اخي. حط تليفون، يلا حطو. احنا حطيناه. قول لي انت الصلاة كتصلي؟ كنصلي الحمد لله اخي. يلا هضر مع السيدة، تفضل. والسلام عليكم، كي داير؟ لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله، وانت؟ الحمد لله كلشي بخير. منين انت في المغرب؟ انا من الوالد ديالي ريفي والوالدة ديالي من الرباط. انا عمرني ما عشت في المغرب. وفين عايش في بلجيكا؟ عايش في سينيف. اها، وانتي فين عايشه في قطر؟ في الدوحة. في الدوحة. واش كديري في قطر زعما؟ شنو هو ال domaine ديالك؟ خدامة hospitality في hotel. hospitality، ما شاء الله. انا chef de cuisine. شرفين. بلجيكا. شرفين. مشرفين اختي. مهتمة ولا ما مهتماش؟ اه صافي، هذا زوين الفقيه. قبيلة قلت لك خليه وانت خليتي الجزائري، قلت لك انور انور وانت خليتي الجزائري، هذا زوين. انا مغربي يا اختي و الحمد لله باغي نقلبوا على الحلال و اش غنقول لك. عجبك بغيتي؟ شحال طالبه في الصداق؟ داكشي ماشي مشكل السلف، قال لك كتب الله. ما كاينش مشكل. اللي باغي يعطي، ما كنمش احنا ما كنبيعوش نشريو عادي الصدق. لا لا عادي. قبيلة السيد شرطتي عليه، دابا لا. قلت لك خصو يكون زوين السلفقه باش ما تشرطش عليه.